جورجو نحن live فيسبوك. نحن live. طب نحن بإهدين، البلد اللي بيننا وبين الله في خطوات صغيرة، 1450 متر فوق سطح البحر. هيدي ضيعتي العظيمة الجميلة. أنا بالمحمية وفي حلقة إخراج، في مخرج ومصور عم بيصوروني. حبيت لكم انه اشارككم باني احساسي بطفولتي اللي قضيتها بهالمنطقه الحلوة. ما فيني لكم شو عظيم. هلا رايحة انا ازرع. شو حازرع يا ست الكل؟ ارزه. حازرع ارزه لبنانية بالمحميه اللي هي تعتبر من النوادر. تعالوا لعنا على اهدين، تعالوا لعنا على اهدين، شرفونا. صور المحميه. مرحبا. اهلا. بدنا نعمل دعاية نسيتي لهون. مدام ساندرا كوسا. يا اهلا وسهلا ببيت الكوسه، مديرة المحمية.